العادة السرية، شحال ما هضرت عليها وشحال من يوتيوبرز كبار هضروا عليها، كتبقى اخطر مشكل واقع فيه بزاف ديال الشباب، بنات وولاد. وبزاف ديال الناس طلبوا مني نعاود ليهم على هاد العادة المدمرة والخطورة ديالها. شنو هي العادة السرية؟ وشنو هي الأضرار ديالها؟ وكيفاش نقدر نبعد من هاد العادة؟ وفي الاخر ديال الفيديو غادي تعرف اخطر حاجة اديرها ليك هاد العادة المدمرة. وخذها مني نصيحة، كون اكيد هادشي غادي يبدل ليك حياتك ان شاء الله وتغلب على هاد المصيبة. داكشي لاش خليك معايا حتى الاخر وثيق بيا، والله حتى غادي تنقض راسك. العادة السرية والادمان عليها، ثيق بيا اخويا، ثيقي بيا اختي، راه صعب من البليه ديال المخدرات، حيت الاضرار ديالها غادي تخربق عليك حياتك. الجهد والقوه البدنيه غادي ينقصوا لك بزاف، اما التركيز ما غاديش يبقى عندك، واكبر مشكل هو علاقتك الزوجيه. نبداو بالشرح ديال العاده السريه. الا كنتي ما عمرك ما مارستي هاد العاده، فما يمكنش انت ككائن بشري وما تكونش عارف هاد العاده السريه. كل واحد شنو مسميها، الخماسيه، الفليب فلاب، السلق الحنكاليش الى اخره. ما علينا، هاد البلان راه ماشي غير الدراري، راه حتى البنات مبليين بهاد العاده. الاستمناء من الاخر هو تحريض ذاتي لراسك باش توصل للمتعه الجنسيه وللنشوه وتحقق الاورغازم. غالبا العاده السريه كتكون هي اول تجربه جنسيه عند الولاد والبنات، حيث ملي كنكونوا صغار اول حاجه كنبداو نكتشفوا هي الجسد ديالنا من واحد المرحله قبل من المراهقه. ونقدر نقول ليك اول مره اي واحد عرف هاد العاده السريه غالبا من المحيط ديالو، سواء من الصحاب ولا التلفازه ولا الانترنت، ولكن غالبا كيكون شي واحد كبر منك هو اللي كيقولها ليك. والمشكل هاد العادة السرية تقدر تبقى مع الواحد طول حياته واخا يتزوج، حيث كاين دراسات اكدوا باللي 95% ديال الرجال كيمارسوها و89% ديال النساء حتى هما كيمارسوها. شنو هي الاضرار المحتملة ديال الاستمناء؟ ما كاينش شي حاجه ما فيها السلبيات. من الممكن جروح في العضو التناسلي الا قويتي من التجلاخ، الا كان الواحد كيمارسها بواحد الجهاله وبعنف. وكاين اللي كيستعمل شي ادوات اللي تقدر تسبب ليه شي مشكل، ويقدر يتعرض لبزاف ديال الفيروسات الا كان كيستعمل العاب جنسيه غير معقمه ولا كيتشاركها مع شي واحد اخر. الضرر الاول اللي هو الادمان، واللي ماشي ادمان عادي ولا طبيعي، ادمان اللي كتسبب فيه هاد العاده كيتعتبر من بين اخطر البليات، كثر حتى من المخدرات. ثيق بيا، هاد البليه غادي تخرج ليك على حياتك، واخطر حاجه غادي ياثر ليك على حياتك الاجتماعيه، بالخصوص مع البنات. غادي تولي غير توقف تهضر مع شي وحده غتحشم وتلف ليك الدعوه. تاني حاجة غتحس بالذنب والخجل. كيف ما قلت ليك، ملي تكون كتمارس العادة السرية بزاف غادي تولي داخل في واحد الاكتئاب، والنفسية ديالك ما يبقاش عندها الخاطر باش تهضر مع شي واحد. خلينا دابا ندوزو لكيفاش تقدر تبعد من العادة السرية. وكيف ما قلت ليك اضرار العادة السرية كثيرة، انا عطيتك واحد شوية من بزاف، ولكن في الاخر ديال الفيديو غادي تعرف اكبر مشكلة اللي غادي تسببها ليك هاد العادة، وتقدر تاخذها نصيحة مني، ولكن القرار كيرجع لك انت ولا انتي. الا بغيتي تهنى من هاد البلية خاص دير شي حاجة اللي تتلاها بها واللي تخليك ما تفكرش تسلق الهنش ولا تلعبي مع القنفود. كاين بزاف ديال الانشطة بحال سبور مثلا،
اللي انا شخصيا كننصح بها. والحاجة الثانية، حاول تقاد نعاسك، نعس بكري وفيق مع الفجر، صلي ودعي الله، وكون اكيد غادي تدوز نهار بلا ما تفكر دير شي معصية، حيت كاين دراسات اكدات باللي الشخص ملي كيفيق ناشط في الصباح اوتوماتيك ما غاديش يفكر في العادة السرية. الحاجة الثالثة، الحفاظ على نمط الحياة الصحي. شوف، تريني مزيان ونظم الماكلة ديالك، حيت هاد الشي غادي يبدل عقليتك وتولي مشغول غير باللياقة البدنية ديالك، حيت غادي تلاحظ واحد التطور في الجسم ديالك. والأهم في هاد الشي الراحة النفسية غادي تلعب دور كبير وتخليك ما تفكرش في العادة السرية. ودابا ملي وصلتي معايا حتى لهنا، خليني نعاود ليك على أخطر حاجة في هادشي. العادة السرية غادي تخلي عندك ضعف كبير في علاقتك الجنسية الزوجية، حيت غادي تلقى راسك فاشل وما مقتنعش باللذة الجنسية. واش عارف باللي هادشي غادي يدمر ليك حياتك؟ ملي غادي تزوج غادي تلقاك مراتك فاشل ولا عندك سرعة القذف. شنو غادي دير البطل؟ ما نسيتش البنات، راه ما غاديش تكون واحد المتعة جنسية مع الزوج ديالك الا كنتي من المدمنات على العادة السرية، واللي بطبيعة الحال من غير ليد. كنهضر على ادوات جنسية وغيرها، حيت المتعة ديال هاد البلية مع الاستمرارية ما غاديش توصلي ليها ملي تزوجي. هاد الشي علاش كنصيحة مني ما تدمرش حياتك بواحد شهوة مؤقتة واللي ما عندها حتى شي قيمة. وهنا غادي نكونوا سالينا الفيديو. حاولت ما امكن نلخص لكم هاد الشي، ونتمنى من الله يعفو عليكم وعلى جميع المسلمين. وما تنساش دير ابوني واكتيفي الجرس باش يوصلك الجديد انت الاول. وإلا كنتي مازال ما درتيش لايك ديرها عشيري، اش كتسناه؟ وخلي شي تعليق زوين في حالك. واهم حاجه، الا عندك شي موضوع خليه ليا في التعليق باش ندير عليه الفيديو تالي، حيت هادشي كامل كنديرو غير على قبلك انت ولا انتي. نتلاقاو في فيديو جديد. كان معاكم خوكم نورداز. تهلاو.